الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تقيم وجه صاحبها للدين حنيفا وتبرئه من الشرك والإلحاد، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أفضل المرسلين وأكرم العباد، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره أهل الشرك والعناد. أيها المسلمون، إن ربنا جل وعلا لما خلق الخلق وبرأ النسمات نظر إلى عباده فاختار أطيبهم وأحسنهم فجعلهم من المرسلين. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، وأمر الله تعالى بالإيمان بجميع الرسل، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. نعم، نحن نؤمن بمحمد ونحب عيسى ونحب موسى ونحب لوطا وشعيبا وإبراهيم وإسحاق ويعقوب وهودا وصالحا، لا نفرق بين أحد من رسله، كلهم صدقة، كلهم بررة، كلهم أنبياء، لهم جلالتهم ولهم مكانتهم ولهم قدرهم، لا يجوز أبدا أن يتنقص أحد منهم ولا أن يستهزأ به. ومع كون محمد صلى الله عليه وسلم هو أفضل الأنبياء وهو سيد ولد آدم يوم القيامة، وبيده عليه الصلاة والسلام لواء الحمد، وهو الذي يستفتح الجنة لجميع العباد، ألا إنه صلى الله عليه وسلم لتواضعه نهى أن يفضل على الأنبياء على سبيل تنقص المفضول ومدح الفاضل، فقال عليه الصلاة والسلام: لا تخيروا بين الأنبياء، بل إنه خص نفسه صلى الله عليه وسلم: لا تخيروني بين الأنبياء. أيها المسلمون، أمر الله تعالى بمحبة نبينا عليه الصلاة والسلام وأمرنا بطاعته، بل أمر بطاعة جميع الأنبياء، وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ورزق الله تعالى نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أصحابا كراما عرفوا قدره ومكانته وإجلاله. سئل علي رضي الله عنه: كيف كان حبكم لرسول الله؟ قال: كان والله هو أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا ومن الماء البارد على الظمي. مر النبي صلى الله عليه وسلم بمجلس فيه عبد الله بن أبي بن سلول ذاك الفاجر المنافق، وفيه جمع من المنافقين ومعهم بعض الصحابة، فقال عبد الله بن أبي بن سلول وقد وضع طرف عمامته النتنة على أنفه النتن: قال عن رسول الله: اذهب عنا بعيدا لا تغبر علينا، قد آذانا نتن حمارك. فقال له عبد الله بن رواحة: والله لنتن حمار رسول الله صلى الله عليه وسلم أطيب ريحا منك. ثم قام إليه وشج رأسه يقول: لنتن حمار رسول الله صلى الله عليه وسلم أطيب ريحا منك. عباد الله، لقد أجمع المسلمون على وجوب الانتصار بالنبي وبذل الأنفس والأموال والأولاد فداء له، وهذا ما دنا له من الحق علينا، ليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، بعضنا جبارا في الجاهلية هوارا في الإسلام. سمع النبي صلى الله عليه وسلم عن رجل يقال له خالد الهزلي يجمع الناس في مكة ليقتل النبي صلى الله عليه وسلم، فنادى النبي صلى الله عليه وسلم جنديا من الصادقين فقال له: يؤذيني خالد الهزلي ويتطاول علي. فقال الجندي: روحي لروحك فداء، مرني بما تشاء. فقال صلى الله عليه وسلم: اذهب إلى مكة وأتني برأس خالد الهزلي. ما تردد الصادق ولا تلكأ، ما قال: واعذرني، ما قال: المهمة صعبة، ما قال: أرسل معي فلانا أو فلان، لكن قال مستفسرا: يا رسول الله، ما رأيت رجل قط ولا أعرفه. فقال صلى الله عليه وسلم: علامة الرجل أنك إذا رأيته تهابه. فكانت العرب تقول: خالد الهزلي رجل بألف رجل من شدته وبأسه، لكن أهل الإيمان لا يهابون إلا الجبار. فانطلق ابن أنيس الشاب التقي النقي حتى وصل إلى مكة، حيث
حيث أقام خالد الهذلي مخيما له في منى يجمع الناس لمؤامراته الدنيئة، فجاءه عبد الله بن أنيس عارضا خدماته ومساعداته، فالحرب خدعة، فقبله وأدناه، وكان ذا رأي ومشهور فقربه منه. وبعدها بأيام يسير هو وخالد الهذلي خلف القيام، فاخترط عبد الله بن أنيس سيفه وقتل ذلك الرجل. هكذا كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. فرجع عبد الله بن أنيس قافلا إلى المدينة بعد أن أتم المهمة يحمل رأس الكلب بين يديه، فلما وصل كان الوحي قد سبقه إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره أن الجندي قد أتم المهمة على أكمل وجهها. فما رأى النبي صلى الله عليه وسلم حتى قال: أفلح الوجه، خذ عصاي توكع عليها أعرفك بها يوم القيامة وقليلهم المتوكئون. فلما مات عبد الله بن أنيس أمر بتلك العصا أن تكفن معه في كفنه، شاهدا آية وعلامة أنه نصر الله ونصر الرسول. فهذه أخبارهم، فما هي أخبارنا؟ فهذه مواقفهم، فما هي مواقفنا؟ كل الذي شتم الرسول محمدا ستنال منك أسنة ورماح، وتداس بالأقدام دون هوادة، وتزال منك قوادم وجناح. أفبعد شتم الكافرين محمدا يرجى السلام ويبتغى الإصلاح؟ هيهات ليس سوى الأسنة مركب، سيف يسل وغادة ملحا. واليوم بعد انتشار الإسلام وإقبال الناس إليه أصبح الناس من كل مكان يدخلون في دين الله أفواجا، فحقدت جموع من الكافرين على الإسلام وأهله، فتارة يتنقصون القرآن ويحرقونه، وتارة يستهزئون برسول الإسلام صلى الله عليه وسلم. هم يسخرون ويستهزئون، ثم نتحدث نحن عن سماحة الإسلام. أما قال الله عن محمد ومن معه: أشداء على الكفار. والله لا خير فينا، والله لا خير فينا إن مرت هذه القضية بسلام، والأمة لا تستطيع أن تدافع عن قائدها، لا تستحق أن تنتصر عن أعدائها. ولنبكي على أنفسنا وندعو الله ألا يجعل أجيالنا مثلنا، وقد رضعنا الذل والهوان يوم أن رضعنا من حليبهم المغشوش. وخير لنا أن نسير في الطرقات ونرتدي الخمار كالنساء، ولا أن يضحك علينا المخنثون من الغرب ويقولون: نحن نعبر عن آرائنا لمطلق الحرية. أين صدقنا؟ أين صدق محبتنا؟ أين مواقف الحكومات الإسلامية؟ أين مواقف أمة المليار؟ يا عباد البقر الأيام بيننا، يا عباد الصليب الأيام بيننا، وسنرى من تكون له العاقبة ومن الذي يذل سعيه في الدنيا والآخرة. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين. اللهم من تطاول على نبينا بقول أو برسم فأخرس لسانه وشل أركانه واجعله عبرة للآخرين. آمين. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.